وثيقة واحدة ديال المطالبة بالاستقلال. لا، كانوا جوج. ثلاثه. شكون هما اخويا؟ بعدا غير باش نقولوا نوضحوا واحد المساله، ان هذه ما كانتش اول وثيقة للمطالبة بالاستقلال. اول وثيقة تقدمت نهار 14 فبراير 1943. فرنسا ولا اسبانيا؟ لا، في منطقة الحماية الخليفيه، يعني الاسبانيه. اسبانيا. قدمها ما يعرف بالجبهة القومية المغربيه، اللي هو كان كيضم انذاك الطريس والناصري، اللي كان كيضم واحد المجموعة الفعاليات، يعني هو كان حزب كيضم مجموعة الفعاليات المغربيه. فاول وثيقة تقدمات، وهنا غادي نجيو من بعد غادي نهضروا علاش هذه الوثيقة تقدمت الى اخره. تقدمات نهار 14 فبراير، نهار عيد الفالنتاين. الفالنتاين المغاربة شنو؟ المطالبة بالاستقلال 1943. عيد الحب. عيد الحب. المغاربة شنو، فهمتي، داروا الحب مع السلطة الاسبانيه، قالوا لها راه خاصك تخوي لنا البلاد. في المنطقة اللي كانت تابعه للحماية المستقلة في الشمال. في الشمال. وتقدمت نسخه منها الى السلطان المغربي، وتقدمت نسخه للقنصل الامريكي، ونسخة للقنصل البريطاني، ونسخة للقنصل.